السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. النهاردة إن شاء الله هنبتدي إن إحنا نكتب أول كود بإيدينا. إيه المطلوب مننا النهاردة؟ مطلوب مننا إزاي نستخدم المكتبة اللي هي requests. إزاي آه تروح على اليو ار ال أهنو اللي هو اللي إحنا الموقع اللي أنا قلت لكم هنعمل سكرابر عليه. هنبعت عليه جيت ريكوست، هنشوف الجيت ريكوست ده اشتغل ولا ما اشتغلش، وهنطبع ال HTML اللي إحنا سحبناه من الموقع إن شاء الله. طيب، افتح معايا الفيجوال ستوديو كود بتاعك، وهنعمل هنا لا مش في الماي سكرابر عادي خالص. هنعمل بايثون سكرابر دوت بي واي. تمام، هنعمل سكرابر دوت بي واي هنا اهو. خليك متاكد طبعا ان الايه ان الفيم بتاعتك شغال زي ما قلت لك، لان ده ايدك ورجلك. لازم ان انت تعمل لها علشان ما تاثرش الاكواد اللي انت هتكتبها او الكوماند لاينز اللي انت هتكتبها تاثر على مشاريع تانية. تمام. طيب، اول حاجه هعملها هقول له تعالى هنا. انا طبعا هستخدم ايه مكتبه ريكويستس. هقول له انا عايزك تعمل لي امبورت. عايزك تعمل لي امبورت لايه للمكتبه دي اللي هي ريكويست. انا بقول له هات لي المكتبه اللي هي اسمها ريكويست دي، هات لي صندوق العده بتاعي اللي هو اسمه ريكويست عشان هستخدمه، حطه لي هنا هبتدي اكتبه في الكود واستخدمه هنا في الكود. طيب تمام. طيب يا عم الناس، انت عايز تستخدم المكتبه دي على اهل موقع؟ مش المفروض في يو ار ال يتكتب؟ اقول له طبعا. اكتب هنا يو ار ال تساوي، وافتح دبل كوتس. هنشتغل على موقع ايه؟ هنشتغل على الموقع ده. تمام، هاخد اليو ار ال بتاعه وارجع هنا تاني واقول له انت هتشتغل على اليو ار ال ده اللي انت هتروح له. طيب، جبنا المكتبه، حطينا اليو ار ال، شغلني بقى. طالما استدعيت المكتبه شغلني. اشغل المكتبه ازاي؟ اروح جاي مشغل المكتبه، هكذا اكتب ريكوست. تمام، دوت. المكتبه دي هتعمل ايه؟ هتروح تعمل جيت على الموقع. يبقى هي هتروح تعمل جيت، افتح قوسين واحط يو ار ال. بسيطه خالص، مفيش حاجه صعبه. كل اللي عملته انا رحت قلت له هات لي المكتبه بتاعت ريكوست هنا، هستخدمها هنا في الموقع. انا جبت ريكوست شغلتها هنا في الايه في الكود بتاعي. طيب، المكتبه دي مش محتاجه يو ار ال تروح تشتغل عليه. كتبت له فاريبل سميته باليو ار ال اللي موجود. طيب، المكتبه هتشتغل ازاي؟ قال لك ريكوست هنا اهي، هتروح تعمل جيت على اليو ار ال. تمام تمام. عشان نسهل الموضوع هنخزن السطر ده في فاريبل هنسميه ايه؟ هنسميه ريسبونس، عشان الموضوع يبقى سهل لما نيجي نستدعيه بعد كده نعمل له برنت او ايا كان، الدنيا تبقى سهله. لغايه دلوقتي تمام؟ تمام. طيب، انا كده قلت للمكتبه دي انت هتروحي تعملي جيت على اليو ار ال ده. فاكر لما كنت بقول لك الستيتس كود وحاله الريكوست دي هتبقى عامله ازاي؟ لما كنت بنفتح هنا الديفلوبر تول بالشكل ده ونخش على النتورك، خلينا نعمل ريفرش عشان النتورك تبتدي تشتغل اهو. كان يجي هنا يقول لك ايه؟ ان الستاتس كود بتاعتك 200. 200 ده يعني ايه؟ يعني الريكوست اللي مبعوت ده كويس، الدنيا تمام. في حاجه تانية 304 ما ينفعش، ده مش مسموح لك ان انت تدخل هنا. في هنا مثلا 200 برضه الاستاتس كود بتاعك تمام. طب انا اعرف منين الصفحه اللي انا رحت لها دي اذا كان الريكوست راح وجاب داتا وجاب بيانات ولا لا؟ هقول لك دلوقتي. هنعمل حاجه اسمها، نعمل هنا اهو، عايزه يطبع لي في التيرمينال الستاتس كود بتاعتي. اعمل ايه؟ اطبع يعني اعمل ايه؟ يعني اعمل برنت. اعمل برنت وافتح كده، اكتب الريسبونس اللي موجود عندها. الريسبونس، فانا هكتب ريسبونس دوت، امر سهل وبسيط جدا موجود عندنا في بايثون، ظهر عندنا في الاول اسمه الستاتس كود. كده انا عملت ايه؟ كده انا هطبع الستاتس كود وهطبع الحاله اللي الريكوست راح بيها وجاب ال HTML ولا لا. طيب خلينا بقى ايه، نرن الكود. خلينا نعمل رن للكود كده ونشوف اذا كان شغال ولا لا. اهو بايثون سكرابر دوت بي واي، انتر. شوف، جاب لي هنا حاله ايه؟ 200. طيب هي ممكن تكون مستخبيه او بتاع، عايز اخليه يعمل لها برنت بشكل احسن. طيب ساعتها هنروح جاي عاملين هنا كاتبين كده اف. تمام، ستيتس كود، نعمل كده علامتين فوق بعض. قشطة. وهنروح جايين بعدها عاملين كده
وجايين كده، تمام، ونقفل ونشغل السكرابر تاني. شوف قال لك ايه؟ قال لك الستاتس كود بتاعتك 200. يبقى انا كده الريكوست بتاعي سليم، راح جاب الداتا من الموقع بشكل سليم، كل حاجه متظبطه. طيب يا عم انت كده رحت وريتني الستاتس كود وقلت لي ان انا وديت الجيت ريكوست بتاعي، فين بقى؟ فين المحتوى؟ فين ال HTML اللي انت قلت لي ان انت هتسحبه من الموقع عشان تبتدي تشتغل عليه في الكود بتاعك؟ هقول لك كلام مظبوط، هقول لك كلام سليم. نعمل ايه؟ ايه هو الكود اللي احنا بنكتبه او سطر الكود اللي بنكتبه علشان يبتدي يجيب لنا ال HTML كود او التكست اللي انا المفروض اجيبه؟ بنكتب كده print، احنا عايزين نطبع، نفتح الاقواس بتاعتنا. ايه الفاريبل اللي احنا سميناه ريسبونس. هنعمل ايه؟ هنقول له دوت تكست. الامر ده بيقول له ايه؟ بيقول له وريني التكست، وريني ال HTML كود اللي انت رحت جبته يا ريكوست. مكتبه ريكوستس ديت راحت جابت لي ال HTML كود، وريهولي بقى، وريني اذا كنت جبته ولا لا. مش انت قلت لي ان الستاتس كود بتاعته 200؟ روح هات واطبعه لي عندي هنا في الايه، في التيرمينال. طيب خلينا نفتح التيرمينال عشان هو هتشوفوا منظر غريب خالص يعني. اهو انتر، بص الشكل. طبعا عندي الايه، ال HTML كود كامل موجود عندنا هنا. وقبل ما يطبعوا طبعا احنا حاطين قبلها ايه؟ طبعا احنا عارفين ان الاكواد بالاولويه، ان اول حاجه طبعا لي الستاتس كود، وبعد ما طبع الستاتس كود جبت ايه؟ ال HTML كود بتاع البيج. يعني احنا لو جينا بصينا هنا هنلاقيه هو اللي موجود هنا. هو نفس ال HTML كود، بنفس البودي، بنفس الفوتر، بنفس الهيدر، بنفس كل حاجه. تمام. يبقى احنا كده عملنا رسميا اول ويب سكرابر في حياتك. فبس ده كان كل اللي موجود عندنا النهارده. اشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي، والسلام عليكم.